نشوف مع بعض implementation لل stacks. اول شيء بدنا نحكي عن ال struct node. بدنا نحكي عن ال type def. اللي بدنا نعمله هون، اول شيء عملنا type def ل struct node pointer سميناها ptr to node. لما عملنا ال implementation تبع ال linked list ما استخدمنا ال type def. لو نحكي عن ال type def هون بشكل سريع، ال type def اختصار ل type define. ايش بدنا نعمل هون؟ define a new type. اللي عملناه انه struct node star اعطيناها اسم ثاني سميناه ptr node، that's it. نتخيل مثلا لو عندي برنامج احكي هيك type def لمثلا int بدي اسميها مثلا راضي. لو احط هاي على برنامج مثلا C، ايش بصير عندي؟ بامكاني لو اجي احكي مثلا راضي x equal 5، زي كأني عملت integer اسمه x حطيت فيه 5، بس هذه زي كأنه بالضبط هون عملنا alias name. طيب شو الفائدة من هذا الكلام كلياته؟ الفائدة منه بكل بساطة انه بدل ما انا كل مرة اجي اكتب واغلب حالي، كل مرة عفوا، لو بدل ما كل مرة اجي اكتب struct node star مثلا head او struct node star stack او struct node star ptr، لا، بكتب كلمة واحدة اللي هي ايش؟ ptr to node. فزي كان هون عملنا alias name اسمه ptr to node. ايش النوع تبعه؟ struct node pointer، pointer to struct node. ردينا بعدها عملنا كمان type def، عملنا كمان alias name ثاني من ال ptr to node، شو سميناه؟ stack. اللي صار عندنا هون معناها صار في عندنا ptr to node وفي عندنا كمان stack. هدول التنتين اللي هم نفس المعنى، زي كأنه بنحكي struct node star، بالضبط نفس المعنى بس alias name مختلف. طب ليش عملنا هون stack، عملنا ptr node؟ لما نعمل stack عشان نقصد انه عملية تعريف ال stack، انه هاي اللي هي ال stack كاملة، و ptr to node اذا في عندنا pointer بدنا اياه مثلا نعمل operation معين عليها. هلا خلينا نشوف ال struct node الموجود عندنا. عرفنا فيه integer element، بس خليها من integer ال stack الموجود عندنا، زائد ptr to node pointer لمين؟ لل next. نطلع انه بنلاقي انه قريب جدا او نفس اللي هو ال struct الاساسي اللي كان بال linked list. لو نشوف عندنا اول method موجوده end is empty لل stack. نتخيل عندنا method هون، لو نعمل هون stack نرسمها بشكل linked list، نتخيل بدنا نفحص اذا هاي كانت فاضيه، هاي ال stack نفرض الاسم تبعها s، هاي فعليا زي كأنها اللي هي ال head. لما تكون فاضية معناها بتأشر على null، بعد ما في عنا، هي نفس stack بتكون فاضي بعد ما في عنا أي element هون. فلما تكون بتأشر على head يعني نحكي s arrow next equal equal null، اللي هي موجودة عندنا هون. Return if s arrow next equal equal null، إذا بأشر عندنا هون على null إيش معناها؟ معناها ال stack الموجودة عندنا هون فاضية.